يختلف عما يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة كريم إنا نحن نحكم ونكتب ما قدموا وآثارا وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن بأيدينا إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن أخرجتم لنرسلن فيهم عذاب أليم قالوا طائركم معكم أن يذكركم ولا تبقوا مسلكم وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين إنهم لا يسمعون قال يا عبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دوني آلهة رجل الرحمن قل لا تؤمنوا بأنكم ما ينظرون إني إذا لفي ضلال مبين يا معشر ربي فاستمعوا إلى الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من السماء وما كنا منزلين يا كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم قاملون يا حسرة على العباد ما يأتيهم رسول إلا كانوا يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون إنهم إليهم لا يرجعون ويأكل لما جميع الذين كفروا وآية لهم الأرض ميتة حين وأخرجنا من الأرض فأخرج يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا منها ثمرها وما عملت أيديهم ولا يشركون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أحسن مما لا يعلمون وآية لهم الليل نصفه والنهار فإذا مظلم والشمس فإذا المستقر إلا ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدره منازل حتى عاد كالوجوه البلد النجوم القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنها المناط يقوم في الخلق والقدر من كسب فينظر وإن نشاء ندركه فنستطيعون إلا وقت إلا وقت علينا وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا وأطعموا لو يشاء الله إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم يقسمون فلا يستطيعون تصرفهم ولا إلى أهلهم يرجعون ونفقوا في السور فإذا هم كوجد أسير ربهم يرسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا أهلنا وترحم وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم يرجعون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم أصحاب الجنة هي مغفورة لأفواههم هم أزواج في ظلال على الأرائك متكئون فيها وهم في أفواههم ولما يدعون سلام قولا من رب رحيم قالوا اليوم أيها المجرمون على أجلكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل من يكفر بالله كثيرا فأنتم الفاجرون هذه جهنم التي كنتم توعدون إسرائيل منكم ما كنتم تكفرون عليكم ونحكم على أفواهكم ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبصروا ما يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فاستطاعوا وضيعوا لا يرجعون ومن نعمره نكسره فلا يأكل وما علمنا شيئا وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وأكبر لينذر ما كان خلق ولا الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا وهم لا بالغون وذللناها لهم فمنهم منها يأكلون ولو فيها ما في شرب فلا يشربون لا يصلون نصر الله فلا يحزنون قولهم إنا نعلم ما يسمعون وما يبصرون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة أمين وكسر مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقا قال من يحيي الله ما شاء من كل الذي شاء ولم وهو بكل خلق عليم الذي جعل الشهد بالأخرين فإذا هم توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهن وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه